والعدل ميزان الله وضعوا بالحق ونصبوا للخل وقال كونوا عالين العدل أساس الملك العدل ميزان الدين قال لعبيده قال لعبيده لا تظلم ناس منكم ناس أعرف منزلتك عند الرب بمنزلتك بين الناس منزلتك بين الناس أساسها صلتك بالظلم وبالعدل والعدل ميزان الله وضعوا بالحق ونصبوا للخل وقال كونوا عادلين العدل أساس الملك دنيا ودين لا تظلم إنسان لا تحابي أصحاب الجاه والشان وتدوس في طريقك على الغلبان لا تخبي شهادة ولا تناصر طغيان ولا تهرب سعة الحق من الميدان لا تعامل الناس حسب الأديان حسب الألوان حسب الأوضاع حسب الأنواع حسب الأهواء حسب الأضواء قل للباطل أنت الباطل تبقى الإنسان العادل والعدل ميزان الله وضعوا بالحق ونصبوا للخل وقال كونوا عادلين العدل أساس الملك دنيا ودين لا تظلم إنسان بلد أو فرد لا تغتصب أرض لا تنتهك عرض لا تعتدي على جارك باسم الحق لا لا يا أيها الإنسان لا تسكت على ظلم ده السكوت على الظلم هو الظلم والإمتى حتفضلوا ساكتين ليوم الدين ولا الجهاد دعوة لكل المظلومين يرد ظلم الظالمين يرد ظلم الظالمين ويعدلوا الميزان ويعدلوا الميزان ميزان الله والعدل ميزان الله وضعوا بالحق ونصبوا للخل وقال كونوا عادلين العدل أساس الملك دنيا ودين يا أيها الإنسان أرفع سيفك من أجل الله جاهد عن الحق جاهد عن الحق لا تخضع للظلم لا لا ومدام يا رب خلقت لي سيفي من حق جاهد عن الظنا والأم ومدام يا رب خلقت لي دمعي من حق أبكي بدل الدموع دم مدام يا رب خلقت لي صوتي حصرخ حصرخ لو العالم حجر أصم حصرخ يا رب حصرخ يا رب حصرخ يا رب حصرخ يا ناس حصرخ يا ناس حصرخ يا رب حصرخ يا رب حصرخ يا رب حصرخ يا ناس حصرخ يا ناس يا مصر يا مصر يا مصر صدرك ماء وظليلة يا ولدة العيلة يا سندة في الميلة انت انتصار الحق والمبدا يلي العداله من هنا تبدا وادي الحسين شاهد يا مصري ما عادش الحسين واحد لسه اللي قتلوا الحسين عايشين في وسطينا ولسه دم الحسين بيسيل باراضينا يمات يا ولداه بيقتلوا حبيب رسول الله بيقتلوا حبيب رسول الله